10 نباتات ستضيف لونا لمنزلك ولا تتطلب الكثير من الصيانة. هل تريدين زراعة الزهور في منزلك، ولكن هل سئمت هذه الفكرة لأنها تتطلب صيانة؟ العناية بالنباتات ليست مجرد هواية أو شيء يضيف الحيوية إلى منزلك. في نفس الوقت، للنباتات فوائد كثيرة لنا. كشفت الدراسات أن الأعشاب يمكن أن تزيد من أدائنا بنسبة 15%. وقد ثبت أيضا أن أولئك الذين يزرعون النباتات في المنزل يعانون من إجهاد أقل من غيرهم. إذا كنت خائفا من صعوبات العناية بالنباتات، فعليك بالتأكيد قراءة أخبارنا. إليك النباتات التي لا تتطلب الكثير من العناية والتي يمكنك الاعتناء بها بسهولة في المنزل. 1. زهرة عيد الميلاد. إذا كانت لديك طبيعة كسولة جدا ولكنك تريد إلقاء نظرة على الزهور، فيجب أن تكون هذه بالتأكيد زهرة الكريسماس. إن العناية بهذا النبات، الذي يحتوي على هذه الزهور التي تدهش بألوانها، بسيطة للغاية. تزهر خلال فصل الشتاء، وعادة ما يتزامن هذا مع موسم عيد الميلاد. أنها ليست سامة للإنسان والحيوان. 2. الضوء. يحب الأماكن المضيئة ولكن لا يحب التعرض لأشعة الشمس المباشرة. يمكن أن يعطي أيضا نتائج جيدة جدا في الأماكن ذات الإضاءة الأقل. الماء عندما يجف سطح التربة. 3. الدرع الفارسي. ستروبيلانثس ديريانا، المعروف أيضا باسم الدرع الفارسي، هو مصنع صيانة منخفض للغاية. هذا النبات، الذي نادرا ما يصاب بالأمراض، سيجعل منزلك يبدو أكثر حيوية بفضل لونه. كما أنها غير سامة. 4. الضوء. يحب الظل ولكن الأماكن المشرقة في المنزل. الماء. يفيد الري عندما تكون التربة جافة. إبقاؤها رطبة كافية. 5. كلنشو. كلنشو جميلة بقدر سهولة العناية بها. في الواقع، يمكن زراعته في الداخل والخارج مع القليل من الصيانة. تعرف أيضا باسم زهرة كاتي، وهناك 125 نوعا مختلفا من النبات. إنه سام للقطط والكلاب. 6. الضوء. يحب أن يكون في الظل، لكن يمكنه العيش بشكل مريح في مكان خفيف. الماء. اسق قليلا واترك التربة تجف بين السقايات. 7. زهرة السلام. زهرة الشراع. زهرة السلام إنه نبات شائع يتطلب القليل من الصيانة وينقي الهواء من السموم، وهو مناسب جدا للعناية الداخلية. يمكن أن تكون سامة للكلاب والقطط. 8. الضوء. على عكس الأخرين، يمكن أن ينمو هذا النبات في الأماكن ذات الإضاءة المنخفضة. الماء. لا تفرط في الماء. يكفي الري مرة واحدة في الأسبوع لهذا النبات. قلل من شرب الماء في الشتاء. 9. فالينوبسيس الأوركيد. يعرف هذا النوع باسم سحلية العثة، وهو أحد أسهل بساتين الفاكهة التي يجب العناية بها. نظرا لأنه من السهل العناية به، فإنه يعتبر بداية جيدة جدا لأولئك الذين يرغبون في زراعة الزهور. كما أنه غير سام للحيوانات الأليفة. 10. الضوء. يحب الأماكن جيدة التهوية والخفيفة. لا يحب التعرض لأشعة الشمس المباشرة. الماء. يجب أن تسقى كل أسبوع إلى أسبوعين. اسق في كثير من الأحيان إذا كنت تبحث في منطقة بها القليل من الضوء أو منعدمة. 11. تاج الأشواك. يتكيف كراون أوف ثورن جيدا مع درجة حرارة الغرفة والبيئات الجافة. تزهر في ظروف مشرقة ومشمسة. هذه الزهرة، المتينة للغاية، يمكنها تحمل ما يصل إلى -10 درجات في الشتاء. يمكن أن يسمم الناس والحيوانات إذا ابتلع. حاول استخدام القفازات عند العناية لأنها شائكة. 12. الضوء. يحب درجة حرارة الغرفة كثيرا. يجب إبعاده عن أشعة الشمس المباشرة في الصيف.
إنه يتحمل بسهولة أدنى درجة حرارة تصل إلى -10 درجة مئوية إلى أعلى 32 درجة مئوية. الماء يمكن أن يلبي الحاجة إلى الماء مع الرطوبة في الهواء، ومع ذلك، يجب أن يتم سقيها حتى تظل التربة رطبة خلال فترة الإزهار. تتطلب كمية أقل من الماء في الشتاء. إذا كنت تعيش في منطقة منخفضة الرطوبة، فيمكنك رش الأوراق بالماء كل يوم. 13. تراديشقنتيا زيبرينا، المعروف أيضا باسم إنشبلانت، هو نبات شائع يسهل العناية به. لا يقتصر الأمر على قلة الصيانة فحسب، بل إنه متين أيضا. إذا كنت جديدا جدا في مجال العناية بالأزهار، فلن تواجه مشكلة في العناية بها. إنه نبات سام. 14. الضوء يحب المناطق المظللة جزئيا، ولكن يمكن زراعته أيضا في المناطق المشمسة طالما ظلت التربة رطبة. الماء يجب أن تسقي باعتدال أثناء النمو وأقل تواترا في الشتاء. 15. بيجونيا. نبات الجهنمية من أكثر النباتات المحبوبة، حيث أنه يحتوي على العديد من الأنواع ذات الألوان المختلفة. ليس من الصعب الحفاظ عليها. تمتلك الجهنمية جذعا عصاريا يتغذى بنفسه ويرطب في الأيام الأكثر دفئا في السنة. قد تكون سامة للحيوانات الأليفة. 16. الضوء يحب المناطق المشمسة كثيرا. الماء مطلوب كمية صغيرة من الري، لذلك تظل التربة رطبة ولكنها ليست رطبة أيضا. ومع ذلك، يجب أن تكون حريصا على عدم ظهور أوراق الجهنمية في الشمس. إذا وصلت الشمس إلى الأوراق، فقد تتلف زهرة الجهنمية. 17. محاكاة ساخرة رائعة. باروديا ماغنيفيكا، وهو نوع من نبات الصبار، هو نبات آخر قليل الصيانة يعمل على تجميل منزلك. إنه متين للغاية ولا يستغرق الكثير من وقتك للصيانة. إنه ليس نباتا ساما. 18. الضوء يجب النظر إليه في الأماكن ذات أشعة الشمس الجيدة. عندها فقط تحافظ على حيويتها. الماء اسق فقط إذا كانت التربة جافة الملمس. 19. بروميلياد. بروميلياد نبات سهل العناية به وسيضيف حيوية إلى منزلك بلونه. يوجد 2000 نوعا، لكن قواعد الرعاية واحدة للجميع. إنها ليست سامة. 20. الضوء عادة ما يحبون الأماكن المضيئة ذات الإضاءة الزائدة. المياه يمكنها تحمل الجفاف ولكنها أقل تحملا للإفراط في الري. يكفي أن تسقي فقط عندما تكون التربة جافة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.